شاء الله بخير وعلى خير. دخلت نيشان في الوصفه. انايا شويه اليوم اول يوم غادي يجيو عندي عائلتي من بعد ما دازت 4 شهور ديال الحجر الصحي. فانا اليوم بغيت ندير زعما بزاف ديال الشهيوات وقلت علاش ما نشاركهمش معكم. فانا كما قلت لكم بدون مقدمات بلا مونتاج بلا حتى حاجه دخلت نيشان في الوصفه حيت بغيت نخدم معكم اون باراليل. خديت لي بروشيت ديال لاداند، غسلتهم قطرتهم، ضفت ليهم شويه ديال البصله مطحونه، مقطعه طريفات صغيورين. غادي نضيف ليه قليل من بودره ديال الثوم، فهي كتعطي واحد النسمه لدوك المشويات زوينه. وغادي نضيف ملعقه كبيره ديال الصوجه ثقيله، انا عندي الثقيله اللي عندها الخفيفه دير 2 معالق، فهي كتجي زوينه حتى هي. وغادي ندير معلقه ديال الخردل اللي هو لا موطارد، وقليل من الحار، لا الحار لا هاي مع عندنا الدراري الصغار. وغندير معلقه ديال الخل. كما كتعرفوا الخل يا في الدجاج يا في لاداند كيهشش لينا لاداند تيجي شويه هشيش. وفتي غنزيد تقريبا ملعقه كبيره ديال زيت الزيتون، ناخذ ملعقه صغيره ديال الملحه، يعني الملحه كتبقى حسب الذوق، ملعقه صغيره ديال الفلفل الحار اللي هو الابزار. داكشي علاش ما بغيتش ندير الحار هذا باش ما يجيش الحار على بديت الدراري الصغار، داكشي علاش درت منه بلاش. ملعقه ديال التحميره او الشاونيه او البابريكا، ملعقه صغيره ديال سكينجبير، وقليل من الكركم او الخرقوم، والقليل من البقدونس المفروم. وغادي نحركو هاد الخليط مزيان. يعني ممكن توجدوه بحال دابا في الليل وتخدموا به الصباح، يعني باش كتشرب ديك التتبيله كيجي متبل مزيان. وممكن بحال دابا انا خديته حتى للصباح ودابا غنتبلو غنخليه واحد الساعه ولا ساعتين في الثلاجه على بما نوجد الباقي ديال الوصفات باش يشرب ليا ديك التتبيله. وفاش نشويه يجي بنين، ما تيجيش ناشف وريحه ديال لاداند، يعني كيجي متبل بنين بزاف بزاف. هانتوما كما كتشوفوا. دابا غادي نغطيه وغندخلو الثلاجه على بال بما نوجد باقي الوصفات ديالي. ها هو لادان ديالي غنخليه نخليه باش ندخلو. كنت وجدت ديجا الكفته، فغادي نقول لكم غير شنو درت فيها باختصار. خديت الكفته ديال لادان حتى هي، درت فيها البصله، طحنت فيها البصله والثومه، كتجي فيها رائعه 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 بزاف. فدرت لها التتبيله اللي هي سهله بزاف في الكفته. طحنت فيها بصله مشلضه مع 3 دوز ديال الثومه، شويه البزار، شويه الكمون، شويه الملحه، شويه ديال التحميره، شويه ديال الزيت البلديه، وخلطتهم. غنخليها حتى هي
باش تشرب ليا ديك التتبيله ديالها. وعاد غادي باش نشويهم بجوجهم دقه وحده. ودابا غادي ندوزو ان شاء الله للطريقه الثالثه، الشيوه الثالثه ان شاء الله. فكما كتشوفوا من بعد ما شربنا كما قلت لكم البغوشيط وصايبنا الكفته خليناهم يشربوا دخلتهم الثلاجه. دابا غادي نصايب العصير. خديت الليمون عصرته ودرتو في المولينيكس. دابا غناخذ حبات من الخوخ تيكون شويه طايب، هو ديال اللي كيكون ديال العصير. فغادي هنا نقطعو نيشان هنايا باش ما نكثرش عليا قوه الماعن. فهذاك اللي كيكون شويه طايب ماشي ديال الماكله تيكون شويه طايب، هو اللي كيكون حلو العصير وتيكون زوين. فقلت نبارطاجي معكم كاع هادشي اللي غادي نحضر في هاد العراضه اللي كنوجدها وانا فرحانه الصراحه. يعني دارنا غادي يجيو عندي من بعد كما قلت لكم مده ديال 4 شهور اللي ما كيجي عندك فيها حتى شي واحد. ف ضروري توجدي لهم شي حاجه اللي تفرحي بهم. شكون شيش وكناخذ هذا البنات اللي هو مشماش يكون ملقم على بالخوخ، كيكون على هذا الشكل هذا حتى هو تيجي الصراحه زوين ومفيد بزاف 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 البنات. وهذه هي لقيتو هذا السيزون ديالو يعني تواجد بالكثره في المارشي يعني تيكون زوين بزاف. حتى هو زوين ومفيد، تيكون فيه اللوغو ديال الخوخ والمشماش. الصراحه حتى هو تيكون زوين وكيجي انا كنديرو بزاف كنطحنو مع الليمون والخوخ فكيجي صراحه رائع جدا ومفيد. يعني دابا عارفين الحال سخون ضروري من شي حاجه اللي كتكون بارده. في هذا الاثناء اللي كنصايب فيه دابا انا العصير تتكون لا صالاد ديالي سلقت لي بات كيبردوا. غادي نبارطاجي معكم لا صالاد اللي صايبت. دابا كنخليها غير تبرد، داكشي علاش قلت نسبق العصير عاد الصالاد باش راكم عارفين الصالاد غنصايب خصها تكون شويه بارده باش الباط لي بات ما كيتعجنوش. غنصايب لا صالاد بلي بات هكا. نكون ساليت العصير ديالي. دابا بقى ليا غير نضيف ليه السكر، نضيف ليه سكر سنيده يعني سنيده ونطحنو ونحطو في المجمد باش يبرد ليا ونكملوا دابا ننتقلوا لا صالاد. نضيفلو 3 حتى 4 ديال المعالق ديال السنيده. فالليمون الصراحه حلو وحتى الفواكه حلوه يعني كنضيفلو غير 3 حتى 4 ديال المعالق ديال سنيده ونطحنو. ها هو العصير ديالي واجد من بعد ما طحنته. غادي ندخلو دابا المجمد الثلاجه باش يبرد ليا باش نقدمو ان شاء الله بارد. فها هي لي بات ديالي صفيتها من الماء حتى قطرات مزيان. دابا غادي نضيف ليها
نضيف لها سلقت 2 بربات، غادي نقطعهم على شكل مربع، وغادي نضيفها لهاد لي باط ديالي باش تجي فيها الخضره. انا غادي نخرج على داك الروتين ديال خيزو بطاطا، فانا غادي ندير لها البربه اللي هي حتى هي مفيده، كتعرفوا الفوائد ديالها بزاف زوينه بزاف. فمزيان نوعوا في لي صالات ديالنا، نوعوا ما نبقاوش غير على نفس الروتين، مطيشه البصله فلفله ولا بطاطا خيزو. يعني نحاولوا ندمجوا الخضر ديالنا في لي صالاد، فهما تيعطيو لوغو زوين بزاف ومفيدين للصحه كما كتعرفوا. ثم نضيف شويه ديال المعدنوس للتزيين باش كيجي داك لي كولور في لي صالات كيشهي الصراحه، كتاكل العين قبل الفم الصراحه. تيقول لك داك المنظر ديال السلطه فاش كيكون فيها بزاف ديال لي كولور متوازنين الصراحه كيجي رائع بزاف. غنزيد عليها المايس اللي صفيتها بالماء و 2 علب ديال الطون ديال الزيت. بغيت تكتفي غير بعلبه اكتفي. انا غندير 2 علب حيت عندي شويه كميه ديال لي باط كثيره اللي بحال دابا على حساب الاشخاص، على حساب الناس شحال من واحد دايره لي هاد السلطه. وغادي نضيف المايونيز، فاللي ما عندوش راه كتصايب، راه الطريقه ديال المصايبه ديالها سهله وكتجي رائعه، اكيد غادي نبارطاجيها معكم. دابا انا ما عنديش الوقت، يعني مدروكه شويه بالوقت بانني نصايبها. ما الصراحه اللي كتصايب كتجي احسن بكثير من هذه اللي كتشرى. ف غادي نخلطوا السلطه ديالنا باش يندمج فيها جميع المكونات اللي درنا. فهي كتكون صراحه صحيه بزاف، يعني فيها لي بات، فيها درت البابا، يعني ممكن نزيدوا فيها بطاطا خيزو مسلوقين، يعني ولا خيزو محكوك حتى هو كيجي زوين. يعني كتحاول تنوع. هي لا سالاد ديالي من بعد ما خلطت لها حركت لها المقادير ديالها، فغادي دابا ندخلها حتى هي تبرد، حيت لا سلطه خصها تقدم بارده، خصنا ندخلها تبرد ونرجعوه ان شاء الله نشوفوا التتمه ديال الفيديو. ها هما البنات لي بوشيط ديالي، يعني صايبتهم وجدتهم، ودابا غادي نوجد الكفته اللي غادي حتى هي غادي نشوي. حاولت نصايبهم بالزربه كما كتشوفوا، نحاول نستفها هنا باش نكبرها بالسلبه. درتها طويله، قلت نوجد كلشي عاد باش حيت نبغي نشوي كلشي دقه وحده. سمحوا لي راني كنزرب ونعاود. غنبقى غادا على هذا الشكل هذا حتى نلويهم كاملين ونبدا نشويهم.
ودابا دزنا المرحله ديال الشواء. بديت بلي بروشيت كما كتعرفوا تيطيبوا بالسربه هما، فبديت بهم. غنتسنى عليهم تيطيبوا. فها هو البنات الغدا ديالي وجد. خرجت لاصاله ديالي وحطيتهم قدمتهم في هاد الاطباق. نتمنى ينالوا الاعجاب ديالكم، ونكون كنت خفيفه على قلبكم، ونكون شاركت معكم يعني وصفات اللي هي سهله وبسيطه، ونكون تكونوا استفدتوا منها. نتلاقوا ان شاء الله في فيديو اخر جديد مع اكلات جديده ان شاء الله. مع السلامه، الى اللقاء.